السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتنا ميدين كوزينة. وصفة اليوم وصفة رمضانية بحشوة بزاف بنينة واللي هي البوراك، وان شاء الله تنال اعجابكم. قبل ما نبداو ما تنسوش تدعمونا باللايك والاشتراك وتتابعونا حتى الاخر. من اجل تحضيرها نحتاج بصل، poulet haché، ديول، جامبو، ملح، فلفل أسود، ثوم، 4 بيضات، جبن مبشور، كزبر، جبن للطلي. نبداو بالتحضير. نحطو الزيت يتسخن مليح، ومن بعد نحطو فوقو الثوم والبصل ونقلوهم مليح حتى يذبالو. ومن بعد نزيدو poulet haché ونحركوهم مليح. بعد ما طاب شوية حطوا فوقهم les épices ونحركوهم مليح. ومن بعد نزيدو فوقهم الكزبر ونحركوهم مليح، نغطو عليهم ونخلوهم يطيبوا مليح. ومن بعد نزيدو جبن الطلي ونحركوهم حتى يتخلطوا. ومن بعد نحطو البيض فوقهم ونحركوهم حتى يطيبوا. نروحو لمرحلة التجهيز. نحكمو ورقة الديول ونقسموها إلى جزئين. نحطو الحشوة داخل النصف. ومن بعد نزيدو الجبن المبشور. ونرولوهم بهذه الطريقة. ومن بعد نسقو الطرف الأخير بالماء والفرينة باش ما تتحلش داخل الزيت. بعد ما جهزوا كامل نروح نقلوهم. وها هي النتيجة، نتمنى أن تعجبكم. ما تنسوش تدعمونا باللايك والاشتراك، وإلى الوصفة القادمة إن شاء الله.